السلام عليكم. نتمنى لا فيديو ديالي تلقاكم في اتم الصحه والعافيه وفي احوال جد طيبه، نتوما وليداتكم وازواجكم ووالديكم وكل عائله ان شاء الله. يوم جديد وفيديو جديد، اكيد روتين جديد اللي ان شاء الله غادي نشارك معاكم ونبارطاجي معاكم ثلاثه الوصفات اللي طبيعيين، اللي الحمد لله لقيت عليهم راحتي بالفضل ديال الله عز وجل. وقلت علاش لا ما نبارطاجيهمش معاكم. راكم عارفين هاد الوقيته هادي اغلبيه صابتو هاد النزله هادي، والحمد لله الله يجعلها مغفره للذنوب يا ربي. هاد ثلاثه الوصفات اللي غنشارك معاكم وصفات طبيعيين الى ما نفعوا ما يضروا بحول الله. الوصفه الاولى غادي نحتاج لها سكنجبير طري او لا سكنجبير خضر. راكم عارفين المنافع ديالو ومتواجد بكثره في الاسواق الحمد لله. غنحتاجوا واحد الحامضه، من الاحسن تكون يعني حامضه، يعني حامض بلدي، وواحد المعلقه ديال الكركم او الخرقوم، وواحد المعلقه ديال العسل، من الاحسن يكون حر. هكا ناخذ واحد طريف صغير يعني لا باس به، ندوزو هكا في الحكاكه. من الاحسن تكون حكاكه هكا رقيقه باش يعني هكا سكنجبير يتحك مزيان وتصحى ليا مزيان. غير واحد الطريف صغير هكا. وكما قلت لكم راكم عارفين يعني غير من المكونات ديال هاد الوصفه هادي غتبان لكم النتيجه. راكم عارفين العسل الحر والحامض وسكنجبير والخرقوم، سكنجبير طري او لا غير اللي كنستعملوه هكا في المطبخ ديالنا، واخا يكون يعني يابس راه تيكون المنافع ديالو كتير على الجسم ديالنا وكينفعنا في البرد. من بعد هكا هاد الحامضه هادي غناخذ منها العصير ديالها، عصير ديال الحامضه كامله غنعصرها ونضيفها على داك السكنجبير اللي طحنت. كما كتشوفوا معايا انا حاولت هكا ما نزربش بزاف الفيديو باش يعني الوصفات يكونوا واضحين وباينين لكم، وان شاء الله تستافدوا منهم كما استفدت منهم انا. و السيده اللي بارطاجات معايا هاد الوصفه الله يعطيها الخير، جات في وقتها الصراحه. كنت شفتها شحال هادي قبل ما نمرض، ولكن فاش ما كنجربش الحاجه الصراحه ما كنزعمش انني نبارطاجيها معاكم. شفتها هكا في واحد المجموعه في الفيسبوك، من بعد هكا ديك النص حامضه قطعتها هكا طريفات صغار نستافدوا منها حتى هي، ودرتهم على الخليط، ودرت واحد المعلقه ديال الكركم. من الاحسن هاد الكركم البنات ناخذوه عاد نطحنوه، يعني ناخذوه عاد نعطيوه للعطار يطحنوا لينا. من الاحسن العطريه ما ناخذوهاش مطحونه، راكم عارفين الغبره وما كنعرفوش كاع شنو مطحون فيها. يعني من الاحسن هكا ناخذوا سكنجبير والابزار والكمون نطحنوهم على يدينا. صافي انا خلطت الخليط ديالي، غنحصل على واحد العصير هكا. وغنوضعها هكا في واحد القنينه زجاجيه، من الاحسن تكون ديال الزاج الا كانت، يعني اي قرعه غير تكون ديال الزاج من الاحسن، باش غير المنافع ديال هاد المكونات هادو نستافدوا منهم كاملين. الصراحه هاد الوصفه هادي فاش استعملتها والله العظيم الا ديك الليله نعست ما حسيت بحتى شي حاجه، بحال الا ما بيا والو. هانتوما هكا نسدوا عليها مزيان. هذه بالنسبه للوصفه الاولى. اما بالنسبه للوصفه الثانيه غادي ناخذوا واحد الفيته، يعني نتوما غادي تختاروا الوصفه اللي تقدروا انكم ديروها واللي المكونات ديالها متواجده عندكم في الدار. الفيته هكا ندوزوها حتى هي في الحكاكه، حيدت ليها القشره ديالها. بغيتوا ديروها بالقشره راه يمكن لكم انكم ديروها بالقشره، غير تغسلوها مزيان. انا حيدت ليها القشره ديالها ودوزتها في الحكاكه هكا رقيقه حتى هي. غندردر عليها هكا واحد 3 ولا 4 د المعالق ديال
السكر سنيده، غير حتى كنحس بها هكا بدات ونبدا نخلطها، كنحس بها هكا بدات كتطلق واحد الماء ديالها. هذاك السيرو هو اللي بغيناه. حتى هاد الوصفه البنات يعني كتجي زوينه، وإلا كانت هكا بالخصوص الكحه هذه ديال الفتى البنات، بالخصوص الكحه زعما الكحبه كتنفع لواحد الدرجه ما تصوروش. صافي غادي نغطيها هكا، خلطت مزيان وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي، نخليها هكا جانبا. حتى هي هذه غنستعملوها بالنهار. بالنسبه للوصفه الاولى يعني هكا دابا فاش قطعت الفيديو التوجدات يعني واحد 3 سوايع انا هكا درتهم وقت المغرب هكا درتهم. حتى بغيت ننعس جيت خديت واحد المعلقه درتها هكا في كاس، معلقه كبيره، ضفت عليها هكا الماء طايب وخلطتهم مزيان وخليتها هكا، غطيتها خليتها غير حتى بردات وطلقات مزيان. وهنايا جيت نوريكم ديك اللفيته هكا. نتمنى ان الفيديو يكون واضح لكم. طلقات ما شاء الله واحد السيرو ديالها، هذا هو اللي بغينا حنايا. هذا كيتشرب بالنهار. بالنسبه للوصفه الاولى ديال السكنجبير، هذا حتى داك الكاس انا حتى بغيت ننعس، بغيت نمشي للفراش ديالي عاد شربته، ولكن الحمد لله الرحمه ديال سيدي ربي والله العظيم الا كتنفع. غير جربوها ان شاء الله تنفعكم وتنفع معاكم يعني كما نفعتني انا. هذه كتصلح للرواح يعني البرد اي حاجه. يعني صورت لكم هذا العصير هذا عن قرب، يعني قلبت الكاميرا باش يبان لكم الفيديو مزيان. هذه بالخصوص بالنسبه للوليدات، يعني راكم عارفين الوليدات اي حاجه هكا حلوه كتعجبهم. صافي. وبالنسبه للوصفه الثالثه هكا كنستعمل انا فليو قبل ما كتمشي تنعسي، هكا كتهزي واحد شويه ديال الفليو. هذا يلا خديته مازال ما نقيته طبعا خاصك تنقيه، راه كيكون فيه هكا واحد الخشيبات هكا صغيورين، ضروري خاصك تنقيه. كتاخدي واحد الكاس ديال الحليب كديريه في كاسرونه وكتطبخي معاه فليو واحد شويه ديال الفليو. صافي. ومن بعد فاش كيطبخ كتصفيه وكتخليه يبرد هكا شي شويه وكتشربيه وكتمشي تغطاي مزيان. هذا بالنسبه للكحه باش ما تبقاش تشدك هكا بالليل. وحتى بالنسبه للوليدات ويعني والمذاق ديالو كيجي زوين. بالنسبه هكا للوليدات راكم عارفين هما ما كيبغيوش يشربوا لنا اي حاجه. وهادو هما 3 الوصفات، نتمنى ينفعوكم كما نفعوني. وما تنسونيش بلي لايك والبارطاج الى عجبكم الفيديو.